بال 2005 كنت بقرأ كتاب بيحكي عن قصة أشخاص عندهم مشكلة ومرض معين اللي هو إنهم ما بيشعروا بالألم. بعد ما قرأت هذا الكتاب حضرت مقابلة لصحفية بتقابل أم، وهاي الأم بتحكي عن بنتها اللي بتحبها كتير واللي بيسموها الملاك جوا العيلة. هاي البنت ما بتبكي، ما بتشتكي، ما بتحكي أي إشي، ودايما مبسوطة وبتضحك. لحد ما صار هاي البنت عمرها 1.5 وبلشت تمشي وتتفركش بالأشياء وتخبط بالطاولة وبالكراسي، وهي بتخبط ما بتحس بأي إشي. بعد فترة كبرت أكثر صارت لما تتوجع من أسنانها تاكل بأصابعها وما تشعر بإشي. وقتها الأهل شكوا إنه في مشكلة معينة، فأخذوها على الدكاترة وفحصوا مشكلتها. طلعت عندها تحدي إنه هي ما بتشعر بالألم. بنهاية المقابلة الصحفية بتسأل الأم، تحكي لها شو نفسك يصير مع بنتك؟ تحكي لها جملة خطيرة كتير: نفسي بنتي تبلش تشعر بالألم حتى ما تموت، لأنه هدول الأشخاص بتوفوا على عمر بكير. وهي الجملة خطيرة كتير. إذا بدنا نفكر فيها نحكي عن شغلة مهمة بتصير في حاضرنا اليوم. أنا اليوم موجود في هذا المكان في هذا الوقت، وأنا اليوم بتصرف بطريقة معينة، في سلوك معين أنا بسلكه اليوم، وهذا السلوك ناتج بناء على إيش؟ ناتج عن الماضي تبعي وكل الإكسبيرينسز اللي أنا عشتها في الماضي تبعي. على سبيل المثال، إذا أنا بيوم من الأيام كنت بحضر فيلم وشفت 2 خبطوا بعض في الشارع، ونزل الشاب اللي موجود في السيارة اللي من قدام وخبط وتهاوش مع الشخص اللي وراه. لما أنا أكون ماشي بالسيارة بعد ما أخذ الرخصة وأمشي بالشارع ويجي واحد يخبطني من ورا، أول رياكشن رح يصدر مني إني أعمل نفس اللي عمله الشخص اللي شفته بالفيلم، لأنه أنا هذا اللي شفته من قبل وما حدا علمني كيف لازم أتصرف بهاي اللحظة. إذا أنا عشت في بيت تعودت أصحى الصبح ألاقي أبوي زعلان وأمي زعلانة وكل واحد بيشرب كاسة القهوة في مكان وبعاد عن بعض، بس أجي أتزوج لأنه ما حدا علمني كيف من المفروض أتصرف لما أتزوج، بس أروح من شهر العسل مبسوطين الأمور تمام. تاني يوم بصحى الصبح بفكر هو إيش المفروض أعمل بتاني يوم بعد ما أصحى؟ ما بعرف. فأول إشي بخطر في بالي وأول مشهد أرجع أعيد نفس المشهد اللي شفته اللي أبوي بيعمله. فروح بعمل كاسة القهوة وما بحسب حساب زوجتي، وبقعد في المطبخ بشرب كاسة القهوة بهدوء. بس يصحى أي حدا من البيت ما بحكي له صباح الخير، لأنه هذا المشهد اللي تعودت أشوفه. نفس الإشي لما أنا أعيش مع الناس اللي حوالي، إذا في واحد حطاني رأيه ومختلف عن رأيي، أول رياكشن بيطلع مني إني أجادله وأحكي له رأيك غلط، لأنه هيك تعودت أشوف من أهلي وقرايبي وأصحابي والناس الأكبر مني. فالبيهيفير تبع اليوم بيعتمد بشكل أساسي على كل الباست اكسبيرينسز تبعوني. وإذا كان البيهيفير تبع اليوم عم بيكون مؤذي كتير لإلي وللناس اللي حوالي، وقتها إحنا بننصح الناس وبنحكي لهم إنه أنت محتاج تراجع كونسلر أو شخص معالج نفسي تروح لعنده. حتى هذا الشخص شو يعمل؟ بيجي بيفتح الماضي تبعي وبيحكي لي عدي في أشياء صارت معك، إيفنتس صارت في الماضي تبعك أنت ما انشفيت منها بطريقة صحيحة، بس السكر الجرح سكر، وبالتالي في إشي لساته ما تنظف. فشو صار بهذا الجرح اللي ما تنظف؟ عمل والتهب. لازم أرجع لهذا الماضي تبعك، أفتحه، أنظف، أعقم الجرح وأرجع أسكر حتى تبدأ تتصرف بطريقة أفضل. التحدي اليوم وين؟ التحدي اليوم إنه في كثير من الشباب والصبايا البيئة اللي هو عاش فيها واللي أثرت على البيهيفير تبعه اليوم هو لا زال موجود فيها. وهذا معناته إنه لو فتحت الأشياء اللي صارت في الماضي صعب إنك تنظفها وتعقمها. هل هذا معناته إنه سلوكي اليوم رح يضله زي ما هو؟ أنا شخص رح أضلني أتصرف بنفس الطريقة، ولا في إلي فرصة وفي إلي أمل إني أبدأ أغير الحاضر تبعي؟ الجواب طبعاً بغير الحاضر تبعي إذا ببلش أطلع على المستقبل وبلش أفكر في المستقبل بطريقة مختلفة. كيف؟ اللي بعمله هو كالتالي: أنا اليوم موجود هون، الماضي تبعي صار وصار فيه past experiences مش حلوين وفي جروحات مريت فيها أنا مش راضي عنها كتير، بس أنا اللي بقدر أتحكم فيهم هو المستقبل تبعي. ببلش أحط جول جديد في حياتي.
هدف جديد ابدا اشتغل عليه. ولما احط هدف معناته انا لازم احط سيستم اعيش بناء عليه، ولما احط سيستم راح يتشكل عندي ديلي هابتس اشتغل عليها كل يوم. على سبيل المثال كريستيانو رونالدو حط هدف له انه يوصل عمر ال40 ولا زال محترف بكرة القدم وشاطر كثير في كرة القدم. عمل سيستم صارم جدا، غذائي صحي رياضي وكل هاي التفاصيل، وعنده ديلي هابتس ممتازة كثير. بيصحى الصبح بكير، بيعمل اللي عليه، بتدرب، بتمرن، بياكل صح، وكل هاي التفاصيل. وهذا الاشي عم بيساعده انه يوصل للاهداف تبعته. السؤال هو مين اهم وحده من هدول الثلاثه؟ هي الجول ولا السيستم ولا الهابت؟ اللي بيحكي انه الجول او الفيجن اهم وحده يرفع ايده للنجاح. اللي بيحكي انه السيستم اهم اشي يرفع ايده. واللي بيحكي انه الديلي هابتس اهم اشي يرفع ايده. حلو. نوضح شغله. بدون جول مش راح احط السيستم، مش راح احط ديلي هابتس، بس هاد لا يعني انه الجول اهم وحده. وجود السيستم لا يعني انه انا اوصل لجول. على سبيل المثال لما انا اجي اربي فيصل وعمار اولادي، باجي بحكي لهم لازم الساعه 8 تناموا عشان الساعه 6 الصبح تصحوا ونلبس ونكون العائله السعيده الصبح ونشرب قهوتنا وانتم تشربوا الحليب ونكون مرتاحين وتروحوا على المدرسه. بس يصير عمرهم 15 سنه ويصيروا اطول مني، ايش رح يجي يحكي لي فيصل وعمار؟ رح يحكوا لي بابا السيستم اللي انت حطيته حلو كتير بس انا ما بدي التزم فيه لانه انا مش عارف شو الهدف منه. فشو صار الاهم، السيستم ولا الجول ولا الهابت؟ طب هل وجود سيستم بدون وجود ديلي هابتس رح يساعدني اوصل للجول تبعي؟ صراحه الجواب ولا واحده. الجواب هو الموتيفيشن. اذا ما في إشي يحفزني انه انا اصحى الصبح اعيش حياتي بطريقه مختلفه، ما راح التزم لا بالديلي هابتس ولا بالسيستم ولا بالجول. والموتيفيشن اليوم هو 3 انواع. في عندنا الاكسترنال موتيفيشن اللي هو المستفيد منه انا مش الناس اللي حوالي. انا بدي اصير شخص معروف اكثر، بدي اجمع مصاري اكثر، بدي اشتري سياره احسن، بدي اشتري بيت افضل. عم بعمل الاشياء عشان حالي، وهذا الموتيفيشن حلو وموجود عند الاغلب. في فئه قليله جدا من الناس عندها نوع ثاني من الموتيفيشن اسمه الانترنال موتيفيشن. في إشي جواتهم عم بيخليهم يعيشوا حياتهم بطريقه صح ويبدعوا بحياتهم بشغلهم بدراستهم، لأنه نفسه يصنع فرق في المجتمع اللي هو عايش فيه، يصنع تغيير في المجتمع اللي هو عايش فيه. دوامه الساعة 9 بصحى الساعة 6 عشان يقرأ، يدرس، يتعلم إشي جديد، يلعب رياضة، يفكر، يتأمل، يصلي، وما حداش شايفه. فبتيجي بتسأله طب أنت ليه عم تعمل كل هذا؟ ليه عم تتعب كل هذا التعب؟ إذا أنت دوامك الساعة 9 اصحى الساعة 8. لا أنا بدي أصحى الساعة 6، بدي أعمل كل إشي، لأنه في أشياء عم بعملها رح تساعدني أصير إنسان أفضل. ليه بدك تصير أفضل؟ لأنه بدي أصنع تغيير في حياة الناس اللي حوالي وفي المجتمع اللي أنا عايش فيه. والنوع الثالث من الموتيفيشن العيلة. فبسأل شاب ليه قررت تروح على أمريكا وتبعد عن أهلك؟ إلك 8 سنين غايب، واليوم كان عم برن لي على الفيسبوك إلك 8 سنين غايب، ليه رحت لهناك وعم تشتغل إشي مش بشهادتك وما إله كارير باث وما إله مستقبل؟ يقول له عدي أنا اضطريت أطلع لأنه بدي أهرب من أبوي. ليه تزوجتي على 19؟ بدي أهرب من بيتي، ما عنديش حل تاني غير أني أتزوج حتى أطلع من عند بيت أبوي. أو شخص تاني بروح على شغله بيشتغل شغله صح وبدير باله عليه وبيشتغل بكفاءة عالية. ليه؟ لأنه بده يدير باله على بيته وعيلته. الماضي تبعنا بيأثر كثير على البيهيفير تبعنا اليوم، بس تغييري للمستقبل تبعي ونظرتي رح تغير البيهيفير تبعي، لأنه اللي بيتحكم بالأفعال تبعتي اليوم هو المايند سيت تبعتي. إذا أنا غيرت المايند سيت الأكشنز اللي بيصيروا في يومي بتغيروا، وإذا الأكشنز اليوم تغيرت، هون عم نحكي عن الديلي هابتس، إذا الأكشنز تغيرت شو رح يتغير؟ الريزلت. إذا أنا مقتنع إنه الأردن ما فيها شغل مش راح اكون عم بدور على شغل، مش راح اظبط السي في تبعتي، وبالتالي الريزلت مش راح الاقي شغل. اذا انا مقتنع انه الاردن فيها شغل وفيها فرص حتى انجح واتطور، راح اشتغل على السي في واللينكد ان واطور من حالي، والريزلت اني الاقي اللي بدي اياه. هل الماضي تبعي لساته بياثر علي اليوم؟ هذا سؤال خطير كتير. عشان هيك في سؤال مهم شباب وصبايا. السؤال هو
انا اليوم ايش بحتاج؟ الماضي تبعي اذا بيأثر علي كثير فانا محتاج كونسلر. بالنسبه للمستقبل تبعي وانا عم بخطط وبعيش عشانه، راح اكتشف انه في سكيلز ما عندي اياها او امور ما بعرفها، فمحتاج اطلب مساعده من 3 اشخاص. من شخص احنا بنسميه الكوتش اللي بيساعدني اشوف حياتي بطريقه مختلفه وبيفتح عيني على امور انا مش شايفها بالحياه. الشخص الثاني اللي هو الترينر، الشخص اللي ممكن اتعلم منه سكيلز معينه. والشخص الثالث اللي عنده اكسبيرينس عمليه اكبر مني واقوى مني تكنيكال، فبقعد جنبه عشان اتعلم منه اللي هو المنتور. بعد ما حكينا كل هذا، سؤال للجميع: ايش الاشي اللي مكسور جواتنا اللي مخلينا إلنا فترة واقفين محلاتنا ومش عم نتغير؟ كثير أمور. قد يكون إنه أنا مش شايف المستقبل حلو، قد يكون إنه صار في شيء في الماضي، علاقة أو شيء صعب أو ظرف صعب أو خسرت حدا لساته مأثر علي، أو لأنه أنا ما عندي القدرة أكمل لقدام أو أفكر في قدام، ما عنديش شغف وما عنديش طموح. بغض النظر عن الشيء اللي مكسور، لازم أول شيء أعترف إنه في شيء مكسور. عشان السؤال اللي بعده: ايش النوع السبورت اللي انت محتاجه اليوم وانت محتاجيته اليوم؟ هل هو اشخاص عندهم انفلونس؟ واذا كان الجواب معناته واضح انه الدائره اللي انت عايش بيناتهم اليوم لازم تطلع منها، عم بياثروا عليك سلبيا. بدي اروح على دائره جديده من الاشخاص اللي راح يكون لهم بوزيتيف انفلونس علي، موتيفيشن عالي، يحمسوني ويشجعوني اني ابلش اعيش حياتي بطريقه مختلفه، مش نفس الروتين اللي متعود عليه مع اصحابي صحباتي. النوع الثاني: هل أنا محتاج أشخاص عندهم سكيلز أتعلم منهم ويدربوني؟ والإشي الثالث: ممكن ما أكونش محتاج انفلونس ولا سكيلز، لأني عارف حالي جدع وشاطر وزقرت، بس صراحة ما بدي أعمل إشي لأنه حاسس إنه ما فيش حدا بحبني. فهل نوع السبورت اللي أنت محتاجه هو people who love me؟ إذا كان الجواب على واحدة منهم أو الثلاثة أو تنتين منهم السؤال الأول: كيف من الممكن انهم يساعدوك؟ انت لازم تكون عارف. السؤال الثاني: كيف من الممكن تطلب منهم المساعدة عشان تكون واضح وهم يعرفوا كيف يساعدوك ويقدموا لك هاي المساعدة؟ الشغلة الثالثة: what's next؟ امتى رح تروح تحكي معهم؟ امتى رح تقعد معهم؟ امتى رح تاخذ القرار انه ما تخليش الماضي تبعك يأثر على البيهيفير تبعك اليوم، وبالتالي الريزلت اللي رح تصير في حياتك كمان 20 سنة هي اللي انت رافضها هلأ. اليوم بناخذ قرار انه انا ابني المستقبل تبعي باني اغير المايند سيت والاكشنز تبعوني. بس في شغله مهمه كثير: من الممكن انه ما الاقيش اي نوع من السبورت، لا انفلونس ولا اشخاص عندهم سكيلز ولا اشخاص يحبوني. عشان هيك مرات احنا بنحكي انه اقعد مع حالك واشكر ربنا على العطايا اللي موجوده في حياتك وبراي. خلي يكون في عندك سلام داخلي انه انت ممكن تجتاز هاي الظروف الصعبه لحالك، وبعد فتره رح تلاقي ناس بيشبهوك بيحبوك ويساعدوك ويعاونوك. اليوم قرار اني اغير المايند سيت تبعتي، اغير الاكشنز، ابدا اعيش حياتي بطريقه مختلفه بديلي هابتس جديده حتى احصد الريزلت اللي انا بدي اياها في الحياه لقدام. يعطيكم العافيه.